السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلابي، لا تنسوا الاشتراك والإعجاب في القناة. أعراب قصيدة الطبيعة الفاتنة للشاعر ابن الأبار لطلاب الثاني الثانوي. البيت الأول: زار الحيا بمزاره البستان، وأثار من أزهاره ألوانا. زار فعل ماض مبني على الفتح الظاهر على آخره. الحيا فاعل مرفوع، وعلامة رفعه الضم المقدرة على الألف للتعذر. بمزاره جار ومجرور. البستان مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة والألف للإطلاق. أثار فعل ماض مبني على الفتح الظاهر، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. ألوان مفعول من أزهاره جار ومجرور. ألوان مفعول به منصوب، والألف للإطلاق. جملة زار الحيا فعلية ابتدائية لا محل لها من الإعراب. البيت الثاني: فغدا به وبصنوه يختال، في حلل النضار مونق الريانا. غدا فعل ماض ناقص، يختال فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضم. في حلل جار ومجرور. النضار مضاف إليه مجرور، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. مونقا حال منصوبه، وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة. ريانا حال منصوبه، وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة. جملة يختال في محل نصب خبر غدا. في محل نصب خبر غدا. البيت الثالث: ويميس أفنانا فتبصر خردا، تثني القدود لطافة وليانا. يميس فعل مضارع مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. أفنان مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. تبصر فعل مضارع مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة، والفاعل ضمير مستتر تقديره هو جوازا. خردا مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. تثني فعل مضارع مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة، الضم المقدرة على الياء للثقل، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. القدود مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. لطافة حال منصوبه. ليانا اسم معطوف على لطافة منصوب مثله. جملة تثني فعلية في محل نصب صفة لخردا. البيت الرابع: وكأنما الأدواح فيه مفارق، بلباسها قطر الندى تيجانا. كأنما مكفوفة وكافة. الأدواح مبتدأ مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة. فيه جار ومجرور. مفارق خبر مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة. قطرة مفعول به للمصدر لباس منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. قطر الندى. الندى مضاف إليه مجرور، وعلامة جره الكسرة المقدرة على الألف للتعذر. تيجانا تمييز منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة والألف للإطلاق.
البيت الخامس: وكأنما رام الثناء فلم يطق فشدت به أطياره ألحانه. كأنما مكفوفة وكافة. رام فعل ماض مبني على الفتح الظاهر على آخره، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. الثناء مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. لم حرف جازم. يطق فعل مضارع مجزوم، وعلامة جزمه السكون، والفاعل جوازا تقديره هو. شدت فعل ماض مبني على الفتح لاتصاله بتاء التأنيث الساكنة، والتاء لا محل له من الإعراب. أطياره فاعل مرفوع، وعلامة رفعه الضمة، والهاء ضمير متصل في محل جر بالإضافة. ألحان مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة والألف للإطلاق. البيت السادس: وطق تولد عنه وقد في الربا لأزاهر طلعت بها شهبانا. وطق خبر لمبتدأ محذوف مرفوع، وعلامة رفعه الضمة. تولد فعل ماض مبني على الفتح الظاهر على آخره. عنه جار ومجرور. وقد فاعل مرفوع، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. في الربا جار ومجرور. لأزاهر جار ومجرور. طلعت فعل ماض مبني على الفتح لاتصاله بتاء التأنيث، وتاء التأنيث لا محل لها من الإعراب. بها جار ومجرور. شهبان مفعول به منصوب، والألف للإطلاق. البيت السابع: تلك الأهاضيب استهلت ديمة، فكس الهضاب النور والغيظانا. تلك اسم إشارة مبني على السكون المقدر على الياء المحذوفة في محل رفع مبتدأ. الأهاضيب بدل مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة. استهلت فعل ماض مبني على الفتح لاتصاله بتاء التأنيث الساكنة، وتاء التأنيث لا محل لها من الإعراب. ديمة مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. كسى فعل ماض مبني على الفتح المقدر على الألف للتعذر. الهضاب مفعول به مقدم منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. النور فاعل مؤخر مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة. الغيطان اسم معطوف على الهضاب. جملة استهلت فعلية في محل رفع خبر للمبتدأ تلك. البيت الثامن: يا حبذا خضل البهار منافحا بأريجه الخيري والريحان. يا حرف تنبيه. حبذا فعل ماض جامد لإنشاء المدح مبني على الفتح. ذا اسم إشارة مبني على السكون في محل رفع فاعل. خضل مبتدأ مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة. البهاري مضاف إليه مجرور، وعلامة جره الكسرة الظاهرة. منافحا حال منصوبة، وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة. بأريجه جار ومجرور. الخيرية مفعول به لاسم الفاعل منافح منصوب، وعلامة نصبه الفتحة. جملة حبذا فعلية في محل رفع خبر مقدم للمبتدأ خضله. البيت التاسع: يغدو الحليم يجرر الأذيال من طرب هناك ويسبل الأردان. يغدو فعل مضارع ناقص مرفوع،
وعلامة رفعه الضم المقدرة على الواو للثقل. الحليم اسم يغدو مرفوع. يجرر فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضم الظاهرة. الأذيال مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. هناك اسم إشارة مبني على السكون في محل نصب على الظرفية الزمانية والكاف للخطاب. يسبل فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضم الظاهرة والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. الأردان مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة والألف للإطلاق. جملة يجرر جملة فعلية في محل نصب خبر يغدو. جملة يسبل فعلية معطوفة على جملة يجرر فهي مثلها محلها النصب. البيت العاشر: يا مصنعا بهرت محاسنه النهى فسم ذوائب إذا رسى أركانا. يا حرف نداء مصنعا منادى نكرة غير مقصودة منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. بهرت فعل ماض مبني على الفتحة لاتصاله بتاء التأنيث الساكنة. محاسنه فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة والهاء ضمير متصل في محل جر بالإضافة. النهى مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة المقدرة على الألف للتعذر. سما فعل ماض مبني على الفتح المقدر على الألف للتعذر. ذوائب مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. إذ ظرف مبني على السكون في محل نصب على الظرفية الزمانية. رسى فعل ماض مبني على الفتح المقدر على الألف للتعذر. أركان مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة والألف للإطلاق. جملة بهرت محاسنهم فعلية في محل نصب صفة لمصنع. البيت 11: لما بنوا شرفاته من فضة جعلوا أديم قبابه عقيانا. لما اسم شرط غير جازم مبني على السكون في محل نصب على الظرفية الزمانية. بنوا فعل ماض مبني على الضم المقدر على الألف المحذوفة منعا لالتقاء الساكنين. وواو الجماعة ضمير متصل في محل رفع فاعل والألف للتفريق. شرفاته مفعول به منصوب والهاء مفعول به منصوب وعلامة نصبه الكسرة نيابة عن الفتحة لأنه جمع مؤنث سالم. والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر بالإضافة. جعلوا فعل ماض مبني على الضم لاتصاله بواو الجماعة. وواو الجماعة طبعا ضمير متصل في محل رفع فاعل. أديم مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. قبابه مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة الظاهرة. والهاء ضمير متصل في محل جر بالإضافة. عقيانا مفعول به ثاني منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة والألف للإطلاق. بنو جملة فعلية في محل جر بالإضافة. جعلوا فعلية جواب شرط غير جازم لا محل لها من الإعراب. البيت 12: سدر الخورنق والسدير لحسنه وأنا له أن ينسي الإيوان. سدر فعل ماض مبني على الفتح الظاهر على آخره. الخورنق فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة. أنا فعل ماض مبني على الفتح المقدر على الألف للتعذر. أن حرف ناصب
ينسي فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. الإيوان مفعول به ثاني منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، والألف للإطلاق. طلابي لا تنسوا الاشتراك والإعجاب في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.